الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 6 نوفمبر، لدينا الكثير من التطورات، مزيد من المعلومات. أتمنى من حضراتكم متابعة الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. سنبدأ بالضربات التي شنتها القوات الروسية على أوديسا. إضافة لما ذكرته مساء أمس، قامت القوات في ساعات المساء متأخرة حتى منتصف الليل أمس بعدة ضربات على مواقع في أوديسا. سأذكرها على الشكل التالي. بداية كان هناك ضرب على مركز توزيع تافاريا في المنطقة هنا، كان يضم العديد من الأسلحة حسب القوات الروسية ما أعلنته. طبعا هذه المنطقة تم استهدافها بصواريخ وبطائرات درونات أطلقتها القوات الروسية باتجاه هذه المواقع، ما أدى إلى عدد من الانفجارات. إذن أول مركز تم استهدافه مركز توزيع تافاريا في المنطقة هنا. المركز الثاني هو مجمع إعادة الشحن التابع لمؤسسة بريشتا أويل الحكومية. أيضا تم استهداف محطة الحاويات في المنطقة هنا. وأيضا تم استهداف الرصيف العسكري. وإضافة لذلك تم استهداف المنطقة هنا في الرافعة حيث يوجد المصعد كما تشاهدون هذه المنطقة. أيضا تم استهداف مصنع أوديسيلماش السابق في هذه النقطة. طبعا مصنع أوديسيلماش السابق لم يتم التأكيد أنه حصل انفجار هنا في هذه المنطقة، أما بقية المواقع تم استهدافها في بعدة صواريخ بعدة درونات. لذلك تم التأكد أنها كانت تحوي نوعا من الذخيرة أو المعدات العسكرية باستثناء مصنع أوديسيلماش السابق. هذا بخصوص أوديسا. أما بخصوص معارك خيرسون فقد وردت معلومات أن القوات الأوكرانية منتشرة بحجم كبير، ما يصل إلى كتيبة بشكل كامل تضم مجموعات من الكتيبة الثانية التابعة للواء 35، إضافة إلى مجموعات من الكتيبة 137 التابعة للواء 35. طبعا أحبائي كما تشاهدون في هذا الفيديو دوما أنشر التشكيلات العسكرية، ولكن عندما أذكر أنه يوجد فوج أو لواء فهذا يعني مجموعات منه، ولا يعني ذلك كامل اللواء أو كامل الكتيبة، إنما هذه المنطقة يستلم هذا النطاق هذا التشكيل العسكري. لذلك توجد مجموعات من عدة كتائب تابعة للواء 35 مجموعها مع بعضها ما يصل إلى كتيبة تنتشر في كرينكي، وهذا ما يصعب الموقف على القوات الروسية. وكل ما تحاول القوات الروسية فعله هو احتواء هذا التقدم الأوكراني لمنع توسعه، إضافة إلى عملية استهداف مستمرة لا تهدأ. سلاح الجو الروسي يخصص كل ما لديه من إمكانيات لاستهداف انتشار القوات الأوكرانية في المنطقة هنا. ولكن أعيد وأذكركم أحبائي أن القوات الأوكرانية التي تنتشر على هذه الضفة في توكاريفكا، إيفانيفكا، تياهينكا وليفوفي وأوليفكا تقوم بقصف مواقع انتشار القوات الروسية التي تحاول الاقتراب من هذه المجموعات من أي اتجاه كانت. المسافة قريبة وبالتالي يمكن للمدفعية أو المدفعية الأوكرانية الموجودة في هذه المنطقة والتي تقع على ارتفاع أعلى من هذه الضفة أن تقوم برصد القوات الروسية واستهدافها، وبالتالي هذا يصعب العمليات العسكرية على القوات الروسية. أيضا أحبائي بخصوص موضوع العمليات العسكرية باتجاه زابوروجي، العملية العسكرية كانت مستمرة حتى ساعات الصباح من هذا اليوم، لم يتم إحراز أي تقدم جديد. العمليات مستمرة كما حصل بمساء أمس، عمليات باتجاه غرب روبوتيني، نوفو بروكوبيفكا وفيربوفي، ولكن كما قلت لم يتم إحراز أي تقدم. أما في اتجاه جنوب دونيتسك المعارك أيضا كما هي عليه، ولكن كان اللافت هو شن للمرة الثانية هجمات باتجاه المنطقة التي تسيطر عليها القوات الأوكرانية في أوغليدار. كما تشاهدون هذه المنطقة الصفراء تحاول القوات الروسية التقدم، ولكنها تحاول التقدم بحذر ومستعينة بأحزمة الغابات. هنا كما تشاهدون هذه الخطوط الخضراء هي أحزمة غابات تحاول القوات الروسية التقدم عبرها ومن خلالها لتصل إلى مواقع القوات الأوكرانية وللتقدم أكثر باتجاه العمق. ربما قد تحاول القوات الروسية الالتفاف على كامل الانتشار الأوكراني في هذه النقطة، ولكن علينا انتظار ما سيكشفه الوقت. طبعا يوجد الكثير من الألوية العسكرية أو المجموعات العسكرية للقوات الأوكرانية. تشاهدون مجموعتين شادو درون جروب وبومبا درون جروب، إضافة للواء 72 والكتيبة 234 تابعة للواء 128. وبالتالي
يوجد مجموعتين من الدرونات مختصتين بالدرونات، لذلك التحرك لن يكون سهلا أبدا على القوات الروسية، ولكن الوقت سيكشف ذلك وسننتظر ما الذي سيحصل. أما باتجاه أفدييفكا فالمعارك مستمرة في المنطقة هنا، تخوض القوات الروسية والقوات الأوكرانية معارك شرسة تحديدا في شمال كراسنوريفكا، ضغط كبير في هذه المنطقة باتجاه نوفوكالينوفي وكيراميك. أيضا معارك قوية عند السكة الحديدية في محيط ستيبوفي ومحيط المنطقة الصناعية الموجودة هنا. أحبائي، أعيد وأذكركم وأطلب منكم بكل محبة أن تنضموا إلى القناة، أن تشتركوا في القناة، وأن تطلبوا من أصدقائكم الانضمام وتشاركوا الفيديوهات لينضم أصدقائكم إلينا. كما أطلب منكم متابعة الفيديوهات حتى النهاية دوما لتستفيدوا من كامل المعلومات. في باخموت هناك عمليات عسكرية جنوبي البلدة تقوم بها القوات الروسية. شرحت بالأمس كيف سيطرت القوات الروسية على هذه المنطقة باللون الزهري. تحاول القوات الروسية أيضا فعل ما قامت به منذ أيام، تقدم عبر السكة الحديدية من زينوبيليا للضغط على القوات الأوكرانية في أندرييفكا. كذلك تحاول التقدم عبر هذه السكة الحديدية باتجاه أندرييفكا للضغط عليها وإعادة السيطرة على كامل السكة الحديدية. يبدو الهدف الأول للروس في جنوبي باخموت هو إعادة السيطرة كما كانت باتجاه السكة الحديدية، ولاحقا إعادة العمليات العسكرية باتجاه كليشيفكا. كذلك الأمر تجري الأمور هنا في شمال كليشيفكا. تحاول القوات الروسية استعادة بعض المساحة، قامت بتقليص مساحة السيطرة الأوكرانية أو قبل الأمس في المنطقة هنا، وما زالت تسعى بعمليات عسكرية إلى إخراج القوات الروسية من هذه المنطقة شمالي السكة الحديدية. وأيضا العمليات العسكرية مستمرة في اتجاه سبيرني وباخموت، شمالي باخموت تحديدا، وسأشرح ما الذي يحصل. قامت القوات الأوكرانية نتيجة الضغط الكبير الذي تعرضت له في كوبيانسك بسحب مجموعات من الألوية 57 و 54. اللواء 57 كان موجودا مجموعات منه مقابل يعيدني وبيرخيفكا، واللواء 54 كان موجودا في المنطقة هنا مقابل سبيرني. طبعا القوات الأوكرانية قالت أنه لديها نحو 10 ألوية يستلمون المهام من سبيرني، بيرستوفي، بلوريفكا حتى أوريخوف وفاسيليفكا. لذلك إرسال مجموعات من اللواء 54 إلى كوبيانسك لن يشكل خسارة كبرى، ولكن الذي حصل استغل الروس هذا الفراغ الذي تركته هذه المجموعات المتمرسة بالقتال والتي لديها خبرة على الأرض تحديدا في هذه الجبهات، وبالتالي سعت القوات الروسية التقدم في هذا الاتجاه وسيطرت على هذه المناطق سابقا، وتحاول التقدم باتجاه خروموفي وباتجاه مقابل يهيدني وبرخيفكا. إذن القوات الروسية تحاول عمل لاستعادة السيطرة على كامل هذه المنطقة وتحسين مواقعها في ظل غياب مجموعات اللواء 57 العاملة هنا، والتي كانت تستلم إلى جانب اللواء 67 و 93 بعض المواقع. وأيضا باتجاه سبيرني كما قلت لكم بالأمس لم يتم التأكد إن كانت القوات الروسية دخلت وسيطرت بشكل كامل على سبيرني. حصل نفس الأمر، غابت مجموعات اللواء 54 المنتشرة في هذا القطاع، فدخلت القوات الروسية وحاليا تجري عمليات تطهير للبلدة، ولكن لا يمكن تعديل السيطرة إلا حتى نتأكد من مشاهد فيديو أو صور لنتأكد أن القوات الروسية تسيطر في هذه المنطقة. إذن أحبائي، الوضع كما ترون ليس مستقرا، الوضع ليس سهلا أبدا. تحاول جميع الأطراف التقدم والسيطرة وإثبات نفسها في ظل ما يحصل. أما بخصوص كوبيانسك وإيفانيفكا وكريمينايا فلم يحدث أي شيء، ولكن بخصوص المساعدات الأمريكية هناك مساعدات عسكرية أمريكية بقيمة 125 مليون دولار، حيث ستتضمن صواريخ نظام دفاع جوي من نوع ناسامز، إضافة إلى صواريخ من طراز لمارس، أيضا قذائف 155 و 105 ملم، أيضا أنظمة مضادة للضبابات جيفلين و 84، 3 مليون طلقة و12 حاملة دبابات. كذلك كما ذكرت لكم بأحد الفيديوهات ستقدم الولايات المتحدة الأمريكية 300 مليون دولار كمساعدة لأوكرانيا من خلال مبادرة المساعدة الأمنية لأوكرانيا. طبعا هذا أحبائي كله من شأنه أن يساعد الأوكران في عملياتهم العسكرية. هذا كان كل شيء حتى صباح اليوم. شكرا لوقتكم، لمحبتكم وثقتكم، وأذكركم بضرورة الاشتراك في القناة. إلى اللقاء بفيديو آخر.